طلعت من غير وش، معلش بقى، انا بحبها من غير وش. انا عايزاك تسمعني كويس. خير؟ ابنك خضير من بكره تاخده معاك الوكاله. اشمعنى؟ هتخش لي اكله بكره تاخده معاك الوكاله، عايزاه يبقى قريب من الحاج. يعني الواد ما يكملش علامه ولا ايه؟ في الاجازه بس يا كشري. تعالى يا ابني شوف امك عايزاك تعمل ايه. في يا ماما؟ من بكره هتنزل الوكاله مع ابوك. الوكاله؟ ليه؟ انت تنفذ اللي بقول لك عليه من غير ما تقول لي ليه. مش بس افهم الاول. هتشتغل مع ابوك، مش انت عندك اجازه دلوقتي؟ يعني صالح ما وراكش حاجه، روح السد. يا ماما الاجازه ديت عشان خاطر استريح فيها، وديكي شفت انا تعبت قد ايه كمان. وجد فايده يا حبيب امك. طيب عاوزه مني ايه دلوقتي؟ عاوزه مصلحتك، انتوا اصلكم مش عارفين اللي في دماغي. فاهمينا انت يا ام العريس. بعدين هتفهموا اللي في دماغي. المهم القدير دلوقتي ينزل الوكاله ويفهم كل حاجه فيها. انا مش فاهم انت بترسمي على ايه. تعالى هنا، انت ما بتزورش عمتك ليه؟ انا عايزاك كل كام يوم تروح تزورها. وبعدين عبد الوهاب ده مش يبقى ابن عمتك؟ مش متصاحب عليه ليه؟ انا عايزاك تتصاحب عليه. يا ماما عبد الوهاب عنده اصحابه وانا ما اقدرش اجاريهم، وبعدين احنا حاجه وهم حاجه تانيه خالص. فتحية الواد كلامه صح، بس انا عايزاه يروح. بقول لكم ايه، انا هنزل اتهوى شويه. شوف يا اخويا، شوف طالع لك بالحته، مش عارف مصلحته فين. هي ايه الحكايه؟